دونك كي قلنا غادي اول حاجه غنكريو اون ماشين فيرتوال. دونك تنحل اللوجيسيال ديالي اللي هو هذا في ام وير، تنمشي لهوم ولا الفايل نيو فيرتوال ماشين. دونك كاع هادو بحال بحال، اما هنايا اما كرييت نيو فيرتوال ماشين. دونك جو كليك ايسي. دونك عندي جوج ديال الطرق، اما دون فاسون تيبيك صافي دير الطريقه هو تيتكلف ليا بسميتو لا كرياسيون ديال لا ماشين فيرتوال. سينون بيرسوناليزي صافي دير تنحدد ليه بالضبط اش من تيب دو ديسك دور، اش من تيب دو ريزو غادي ندير فيه انسي دو سويت. حنا غادي نخليوها تيبيكال مزيان. دونك نيكست. دونك اول حاجه تيقول لي هنايا سي كو داك السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي بغيت نانستالي فين كاين، واش كاين في السي دي فيزيك هاد السي دي هنايا، واش سي ان سي دي برونشي في الليكتور اوبتيك، ولا عندك اون ايماج ايزو، اون ايماج ايزو محطوطه في البي سي، ولا ما بغيتيش تانستالي دابا حتى تقاد لا ماشين فيرتوال، ما بغيتي تانستالي دابا والو. داكشي غنديرو ليه حنا ويل انستال دو اوبريشن سيستيم لي من بعد. دونك سويفون. هنا تيقول لك اش من سيستيم ديكسبلوطاسيون بغيت انستالي، اش من تكنولوجي بغيت تخدم بها. دونك واش لي تكنولوجي ديال مايكروسوفت ديال لينكس ديال نوفيل نيتوير سولاريس فيموير او اس اكس اي ولا اوتر. حنا بيان سور اون فا ترافاي افيك مايكروسوفت ويندوز اكس بي. دونك هاد لا فيرسيون ديال فيموير لاحظ معايا غادي حتى لويندوز 8، ما فيهاش ويندوز 8.1 وما فيهاش ويندوز 8 10 باغ. متفقين؟ دونك الا بغيت انا ويندوز 8.1 ويندوز 10 خصني تيليشارجي اون فيرسيون جديده ديال فيموير جديده، ديك لا ديرنيير فيرسيون نلقى فيها هذوك ليليمون. دونك هاد شنو معنيت هاد القضيه هادي تنستيلي اش من سيستيم بغيت نانستالي. راه ماشي تيعني انني الا قلت ليه ويندوز 8 راه ديك لا ماشين فيرتوال ما تانستالي فيها الا ويندوز 8، لا ماشي بهاد الضروره هادي. غير هنا الا قلت ليه باغ اكزومبل هاد لا ماشين بين ندير فيها ويندوز اكس بي بروفيسيونيل، اش يدير هو تيمشي تيقاد ليا كي شفنا لا ديرنيير فوا ويندوز اكس بي باش يتانستالي في الماشين شحال خصو في لا رام باغ اكزومبل. دونك مينيموم لا في لا رام 60 ميغا مينيموم، ريكوموندي 128. فو رابلي هادشي اللي كنا قلنا. دونك هو عارف هاد المعلومات، دونك تيدير لك لا رام اللي غتحتاجها. حيت عرفتي انت قلتي لي بغيت نانستالي ويندوز اكس بي، قلتي لي بغيت انستالي ويندوز 7 64 بيت مينيموم غادي يحط لك 2 جيجا لا رام. دونك هذا هو الغايه من هادشي، هو تيبريباري لك الديسك دور ولا رام والميكرو بروسيسور اللي غادي تحتاجو هذيك لا ماشين استنادا لاش للسيستيم اللي بغيتي. مفهوم؟ دونك هنا ما تيعنيش ان راه تو بو شونجي. دونك حنا غادي نديرو ليه ويندوز اكس بي سويفون. هنا تيقول لك اش بغيت تسمي هاد لا ماشين فيرتوال، واش مسميه بغيت تسميها باغ اكزومبل نسميوها حنايا تي ام سي ان جروب سي. وهنا تيقول لك فين بغيت تحط هاد لا ماشين فيرتوال، واش في سي ولا في دي ولا في شي ديسك دور اكسترن فين ما عجبك ديك الساعه تي بو لو ميت. هنا تيجي لا بارتي الاخرى سي ديسك دور، شحال بغيتي في الديسك دور. كي قلنا هاد لا كاباسيتي راه ممكن نوصل بها حتى لاش حتى 2048 جيجا. ça veut dire 2 تيرا ولكن فيرتوال. دونك هذا هو لي ماشين فيرتوال. واش انا عندي 2 تيرا في البي سي؟ ما عنديش. الا شفنا البي سي عندي فيه دو ديسك دور، واحد 500 واحد 500. 2 تيرا ما عنديش اصلا، ولكن جو بو لا ميتر دون فاسون فيرتوال. بتقول لي واش هاد 2 تيرا واش غادي يريزيرفيها؟ صافي فاش نقول ليه خذ 2 تيرا غادي يمشي ياخذها ليا من الديسك دور، لا ما تياخذهاش، هي فيرتوال. ولكن امتى غادي ياخذها؟ سي كو الا بديت تنعمر في ديك لا ماشين فيرتوال، باغ اكزومبل تنستوكي فيها دي دوني وبديت تنعمر وصلت باغ اكزومبل 200 جيجا عمرتها ديال لي دوني، ديك الساعه غادي تخاد ليا من الديسك دور فيزيك. درت 300 جيجا غادي تخاد ليا الا عمرت متفقين بدي دوني. دونك حنا غادي نخليوها كيف كانت 40 جيجا سويفون. دونك هنا تيعطيك الريكابيتولاسيون ولا ان ريزومي على داكشي اللي درتي. دونك شحال لا رام شحال ديال الديسك دور انسي دو سويت. بقات واحد ليليمون هنايا، هاد الفرق ما بين ملتي فايل ولا سينجل فايل. سيكو هاد الديسك دور ديالي الا رجعنا
الا مشينا لي ماشين فيرتوال تابع معايا باغ اكزومبل غادي نمشيو لي ماشين فيرتوال n'importe laquelle. Donc شوف معايا هاد لا ماشين فيرتوال هما لي في ام دي كا ديالها لي فيرتوال ديسك ديالها فيرتوال ماشين ديسك لي ديسك دور ديالها. دونك شوف كيف دايرين هنا شحال من فيشي سي دي فيشي مجزئين صغار كل فيشي شوف معايا هذا شحال فيه تقريبا 28 ميغا 66 ميغا وغادي لاحظتوا من ديكا 1 2 3 4 حتى ل 21 انا مفرقهم لدي بوتي مورسو. دونك ممكن يديرهم ليا في في ام دي كا واحد في ان سول فيشي. اشنو هو الفرق بيناتهم؟ بيان سور لا كاباسيتي. انت الا درت ان سول فيشي غادي يولي عندي واحد ان سول فيشي كاباسيتي ديالو كبيره. صور معايا باغ اكزومبل ويندوز 7 فاش غادي انستاليو غتلقى في ان سول فيشي في ام دي كا واحد فيه باغ اكزومبل واحد 20 جيجا ولا 30 جيجا. دونك فين غادي يطرح لك المشكل هو الا كنتي بتهز هذاك الفيشي بتهزو باغ اكزومبل في اون كلي يو اس بي. دونك هذيك لا كلي خصك على الاقل تكون فيها واحد 64 جيجا متفقين ولا ديسك ديال اكسترن كبير. الوغ كو الا كانوا مقسمين هكا تيسهل عليك ترونسبورتيهم. هذا هو لافونتاج. سي فاسيل دو لي غرافي باغ اكزومبل شي دي في دي ولا ديرهم حيت فيهم كاباسيتي صغار. دونك هنا سويفون تيرميني. دونك لا ماشين فيرتوال هي تقادت كوم ماشين. دابا بحال شريت بيسي جديد ها هو فيه شحال في لارام فيه 512 في لارام وفيه ان بروس و 40 جيجا ديسك دور وفيه بيان سور السي دي ديالو كذا وكذا واضح. دابا بغيت انستالي فيه سيستيم ديكسبلوطاسيون باغ اكزومبل بغيت انستالي فيه ويندوز اكس بي. دونك عندي ثلاثه طرق اما نانستاليه اون يوتيليزون سي دي ولا ليكتور اوبتيك فيزيك اللي عندي في البيسي نخشي فيه ان سي دي ونبوتي عليه سواء نستعمل اون ايماج ايزو. سي كوا اون ايماج ايزو؟ دونك الا مشينا لي زيماج ايزو سي دي فيشي افيك اون اكستنسيون ايزو. دونك هاد ليماج ايزو هذا بحال قلت لك فيرتواليزي بحال عندي في البيسي واحد ليكتور اخر اوبتيك غير هو فيرتوال متفقين. هادو هما لي زيماج ايزو. دونك سهلوا عندنا بزاف ديال الحوايج. صافي دير فاش نبغي نتيليشارجي ان سيستيم ديكسبلوطاسيون ولات عندي المقدره نتيليشارجيه سو فورم دان سول فيشي. فاش نتيليشارجي ديك الساعه خدم به اللي بيتي ديرو في ان كلي يو اس بي بوتابل ديرو بيتي ديرو في سي دي كرافي بوتابل كرافي بغيت تخليه عندك تما خليه اللي بيتي دير به دير. متفقين حيت قبل ما تكون هاد ليماج ايزو كان خصك ضروري سي دي دانستالاسيون اما تصيفطوا لك مايكروسوفت ولا تشدو تكرافي من عند شي حد انسي دو سويت سيتي ليميتي. دابا لا دابا عندك هاد لو فيشي عندك في الدار tu peux تكرافيه فاش ما بغيتي ديك الساعه سي بون. دونك سي سا ان فيشي ايزو. دونك هو باش غادي نخدمو حنا سي بلو فاسيل ا يوتيليزي في لي ماشين فيرتوال. دونك فين غادي نمشي للسي دي دي في دي فوالا تيقول لي لا كونيكسيون. سافو دير منين بغيتي تجيب هذاك السيستيم اللي بغيت انستالي فين حاطو واش حاطو في ليكتور فيزيك هذا اللي عندك هنايا. دونك غادي دير ان سي دي تبرونشي وتخدم به ولا عندك اون ايماج ايزو. غنقول له عندي اون ايماج ايزو فين كاينه تنمشي نقلب عليها فين كاينه تو سامبلومون. دونك دي ايماج ايزو وغادي نستعملو هاد ويندوز اكس بي اوتوماتيزي. غنشرحو من بعد شنو هي هاد ويندوز اكس بي اوتوماتيزي. سافو دير ماشي بدا تيسولني دوك الاسئله اللي غادي يسولني واش بغيتي دير باغ اكزومبل السميه ديال كذا واش بغيتي لا ليسونس واش بغيتي هادي دوك الاسئله اللي غادي يسولني السيستيم فاش يكون تيتانستالا درتهم لي انا في واحد الفيشي د ريبونس تسمى فيشي د ريبونس. داكشي اللي تيولي اوتوماتيزي تيتانستالا الرافو ما غادي يسولني لا عطيني لا ليسونس ما غادي يسولني عطيني لو نو لا دات لا حتى شي حاجه. اوكي دونك اش بقى لنا سي كو نقول ليه فوالا بوتي ليا على دونك لا سيكونس دو بوت في البيوس خصني نبدلها. نقول ليه سير بوتي لي على السي دي. دونك غنلونسي البيوس فوالا غنمشي للبوت. لاحظ معايا باش بادي هنايا ريموفابل ديفايس. سا دير
لي ليكتور اموفيبل اللي هما كي قلتي كلي يو اس بي ولا اللي تتبرونشاو في البور يو اس بي. حنا بينا يبدا لنا باش سي دي روم، فاش تشعل سير بوتي ليه على سي دي روم هو اوتوماتيكمون غادي يمشي ليه، غير هو غادي تعطل. علاش؟ غادي يبدا بالاولى، غادي يقلب ما غاديش يلقى ان سيستيم واضح، غادي يدوز للديسك دور باردون الديسك دور، غادي يمشي يقلب فيه خاوي الديسك دور ما فيهش سيستيم، غادي يدوز للثالثه واضح. دونك حنا غادي نديروها اللي هي الاولى exit save and change, ça veut dire sortir et sauvegarder les changements. Voilà, il a détecté l'image ISO. Le programme d'installation inspecte installation ديال Windows. ونخليه عندنا واحد ليطاب وحده اللي غادي نديرو لانترفونسيون، هو نقولوا ليه اين ديسك ديال فين تانستالا و واش فورماتاج il faut utiliser. دونك غادي نخليو حنا تيتانستالا لو سيستيم، من بعد غادي نعطيكم عندكم في لا سيونس بروشين ان شاء الله لي زيتاب، هاد لي زيتاب كلهم وحده باغ اون لي تيب. دونك ليطاب هي تيقول لك فين بغيتي تكري اون بارتيسيون باش تانستالي لو سيستيم، تقول ليه فهاد البلاصه هادي اونطري، تقول لك اش فورماتاج بغيتي دير، غنقول ليه ان تي اف اس رابيد ونخليوه يتانستالا انسي دو سويت.